يستبشر سكان ولاية سيدي بلعباس بعد افتتاح بازار عصماء باعتباره مركز تضامني يسعى لراحة المواطن وبأسعار في متناول محدودي الدخل. هذا الأخير الذي عرضت فيه مختلف السلع الواسعة الاستهلاك وبأسعار تنافسية ومنخفضة، حيث عرف توافد كبير للمواطنين لاقتناء حاجياتهم. المركز يضمن وفرة المنتوجات المختلفة وبأسعار منخفضة، وكذا وفرة الإنتاج بما يساهم في راحة المواطن. خطوة تأتي تماشيا والقدرة الشرائية للمستهلك الجزائري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم كمال، محل عصماء بالعباس، بازار عصماء. نرحبوا بجميع الزبائن تاعنا، الزبائن الكرام. شكرا على التوافد والاقبال ان شاء الله، وان شاء الله مازالوا عندنا عروض واحدة اخرى ومفاجات واحدة اخرى ان شاء الله. شكرا. قدرنا نحققوا نجاحات في المجال تاع الاواني المنزلية. مدينة بالعباس مدينة مضيافه وفيها فرص للاستثمار اللي يحب يخدم ان شاء الله. البازار فيه سلع متعددة. d'abord ال code اللي عندنا في التجارة هو متجر كبير. الكود هذا يسمح لي بان نمارس عده انشطة. هو généralement basé على الاواني المنزلية، لكن احنا في الطابق الارضي عندنا المكياج، عندنا cosmétique، عندنا ادوات السخاته، عندنا ادوات مدرسيه، مواد تنظيف. في الطابق الاول عندنا منتجات بلاستيكيه، عندنا منتجات زجاجيه، عندنا jouets، العاب، لعاب اطفال. وفي الطابق الثاني كما راكم تشوفوا عندنا اواني منزلية. وهذا المحل مشهور بال série dix، بالسعر 10000، كل شيء ب 10000 تقريبا، 90% ولا 80%، خاصة في الطابق الارضي والاول السعر تاعها 10000. يعني اسعار تقدر تقول سعر الجملة، نبيعوا détail بصح بسعر الجملة، اسعار ما شاء الله. ولذلك نشوفوا الاقبال دائما في المحل هذا اقبال كبير، وان شاء الله مازلنا نواصلوا ونزيدوا نوفروا سلع اخرى ان شاء الله. وهذا المحل مشروع على صغاره، قدرنا نوفروا مناصب شغل حوالي 15 منصب شغل، بالاضافة لمناصب الشغل غير المباشرة. هذه 15 منصب تاع عمال و les caissiers وال comptable وال chauffeur والصوالح. وان كان هناك امكانية باه يعطونا عقار ولا نكبروا المشروع ان شاء الله ونديروا centre commercial كبير ونقدروا نحققوا مناصب شغل مباشرة وغير مباشرة. مرحبا بكم في بازار عصماء ولاية سيدي بلعباس. رانا في جناح اواني منزلية، راهي السلعة متوفرة بقوة واسعار خيالية. مرحبا بكم ونشكروا الناس سكان بلعباس رحبوا بنا. Bon، السلام عليكم. رانا متواجدين هنايا في ولاية سيدي بلعباس، بالضبط في سيد جلالي، وراه كاين هنايا المحل التجاري بازار عصماء. ندعو ان شاء الله كل الزبائن باش يكونوا هنايا. رانا دايرين اسعار هايلة ابتداء من 10000. يا خويا عندنا كلش، cosmétique يعني مواد تجميل، عندنا الاواني المنزلية بكثرة، عندنا les jouets تاع الاطفال، surtout les jouets تاع الاطفال. عندنا تانيك plein de choses. يا خويا الاسعار باطل، لا اله الا الله محمد رسول الله، باطل يا خويا. اللي يجي هنايا يفرح، جميع الاسر اللي راهي تجي هنايا عندنا ان شاء الله السيد جلالي. المحل راه متواجد بالضبط عند جامع تاع ال400. المهم الزبائن، ندعو الزبائن باش يكونوا هنايا بكثرة. الاسعار جد مغرية، اللي يجي هنايا مستحيل ما يفرحش.